بابا عجبك بلين؟ والله غير هايل، عندي ماكله نقول لك الصح. صحتك. الله يسلمك. اسمعي، خلي لي العشية شوية ومع شوية البينة. كول راهو كاين بزاف، وعلى بالي كي تكمل لازم لك قهيوه كيما يحب الخاطر. بصح شو ساعة على الحال. بعقلك بعقلك بعقلك، راهي واجدة. هيا خفي مالها، هيا غاولي. ايه، واحد قلبو على تمره والاخر قلبو على جمرة. ايه الله يسترك يا بنتي، على الاقل انت راكي تخمي عليا، ماشي كيما شي ناس. تعيشي بنتي تعيشي. بابا عندي غير انت، ربي يخليك ليا، على بالي واحد ما يخمم عليك. الله يسلمك الله يسلمك. خالتي حورية، وعلاش راكي توسوسي في روحك هكذا؟ كولي شوية، الشهرة راهي عند خوتها لاباس عليها ما يخصها والو. قلت لها ربي خطيني، الهم اللي فيا يكفيني بركاته. شه تستاهلي. voilà زيدي دخلي روحك، اسمعي بالمدرك، اسمعي. انت يا بالشحم للفم وهي بالعمود العينين. قلت لك ما تدخليش روحك، عمرك ما تدخلي روحك، تاكل ولا ما تاكل، لا لا كلاك. هذه الرسموديت هذه كي تسمعي. راحي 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 جيبي لي العراقية تاعي، راحي. شوف السبان والظلم اللي راك تظلم فيا والله ما حق عليك. وين راك حاب توصل؟ واش حبيت؟ واش لا لا لا، ها واش هذا الكلام هذايا؟ وراكي تمنصي فيا تسمى انا نهضر معاك. فهم كيما حبيت، الدار هذه ما بقى فيها والو، دراري ونفيتهم بالواحد، وانا اللي كنت نقول لهم باباكم قلبه مليح. ها وترى كنت غلطه، كنت غلطه وغلطه بالبزاف. شوف باش سمع الشكي تقول الله غير العظيم غير. هيا خلاص بعدي انت منا، هيا بعدي. اسمعي انت، الطيرة هذه اللي راكي طايره ما تخرجكش للخير، وكل واحد يجي نهارو ما تخافيش. واش قلت لك؟ خلاص ما ناكلش شبعت. روحي لهلا كليتي. Pour qui vient le printemps? Pour qui l'automne? كول بابا كول، زيدك البن. Pour qui donc ce soleil au milieu des ténèbres? Au tribunal des ombres, personne ne défend les hommes. J'ai entendu gémir la lumière dans les arbres et la chienne meurtrie qui me mettait bas. J'ai entendu les plaintes sous les pas. J'ai vu la mer se soulever et emporter dans les grondements de sa douleur des navires plus lourds que nos cœurs. J'ai vu les hommes franchir le mur pour courir vers le mur de l'argent et revenir comptant leurs larmes à la brillance du diamant. Pour un temps encore long, même très long, il nous faut naviguer. Oui, naviguer sur le flot de nos larmes. Mais nous atteindrons l'horizon. Oui, nous l'atteindrons l'horizon. Inch'Allah. Nous l'atteindrons. حبيبنا قهوه، الله يسترك يا. ما كليت والو الياس. زعما انت ناكل ما ناكل، ناكل ما ناكل، كل شوية يا خويا، وريح ما تعذب في روحك يرحم بامبا. والله ما حبيت تجوز لي يا خويا مراد، توحشت ولادي، ما راني عارف كيفاش راح ندير. ولادي لهيه alors que حياتي كامل راهي هنا. إيه، المكتوب يا خويا الياس هكذا ولا اكثر خو. Eh oui، كل واحد وين رماتو الدنيا. مقلقني بزاف هذا ال voyage، نخمم surtout على لاجوز، كبرت وشيانت، راني خايف بعيد الشر كش ما ترى لك شي حاجة في غيابي. بعيد الشر يا خويا، ما يصرى لها والو. واش بيه؟ علاش راك تهضر هكذا خويا؟ الله يطول عمرها. واش بيك خو؟ واش بيك؟ ما تهضرش هكذا يا الياس. تعرف يا مراد، راني خايف الخزره ديالها نهار نكون رايح. ما تخممش على يماك، راهي بحال يمانا، رانا كل يوم نشوفوها وسامي راه متهلي فيها انتيك، ما يخصها والو. ما تخممش، اش بيك؟ قالت لي لاجوز. يعطيك الصحة سمير. بلا مزية، واش بيك هبلت حتى توصيني خو؟ هاي شغل يما. على بالي بلي راني مع رجال. الله يسلمك خو. نضل نهضر عليكم في الغربة، surtout كي نتلاقى مع لطفي. لطفي؟ يا حسرة، عنده بزاف ما عيطليش، على بالك ماهوش كاع يتيليفوني ليا، كيف راهو؟ Ça va مليح. مازالو هكذاك مزلف؟ مازالو مزلف. سمان شوية سمان. تبنبن ولا لاباس. وقيلا ولا les yeux bleus. ايش فرق؟ إيه، بصح ما عندوش الزهر هذاك الولد يا شنو رانا نسرقوا تينا غير هو اللي يحكمونا. ما قالوها لك خويا، خليها عندك وانا خليني نروح. خلاص لطفي، بصح يامات صغار هذوك يامات حلوين يا تمسخر. ما جوزنا يامات يا ايه. هاك. شنو هذا الياس؟ ليك معمر بزيروات يا. شفت تصفر انت ما كان والو، هادو شوية دراهم خبيتهم في la banque، كنت حاب نبعث العجوز للحج، صبتك انت في حاله donc je préfère نعاونك. العجوز راهي قدامك، كش ما يخصها ولا على بالي بلي تهلا في غيري. هذه هي الصحبة يا اخو، الله يعطيك الصحة يا خويا. بلا مزية سمير. هذه هي الصحبة. يحفظك خو. بخاطر الصحبة. خاطر العجوز. العجوز. في خاطر الجزائر اللي خرجت رجال خو. بخاطر الجزائر يلا. هيا زغد على روحك شوية. صعب بزاف يا الياس على بالك. الله غير بزاف. شوف صار فيك. الله يسلمك يا خو، بصح يعطيه الصحة وخلاص، ما كان حتى بالصحة. هذوك زغد على روحك شوية. اها. ديال التاويل باش نفرحوا ونديروا الطعام وكذا ونتهناو منك خو. راك حاب تزوجوا واقيلا. ايه واش؟ اصبر قبل يعمر الحانوت يخدم وزواج. ايه واش عليه؟ بلا عقل. صح يبدا. وربي يكمل. سبحان ان شاء الله يا خو، ان شاء الله. يهضر معايا شوية، ماشي انت تبقى تشوف هكذا. يا خو واش نقول لك؟ ما فيها والو خو. L'émotion. انت في بلاصتو دير la même chose، لا لا. راك في بلاصتو ديرها، لا لا. يلا. يلا. ربي يحفظك ياسر. واش نقول لك يا بنت الشهرة، دعوة المظلوم صعيبة بزاف بزاف، ويجي النهار وين يخلصوها. صح، لهذا نقول لك شهرة، تاي قرايتك عاودي وقفي على رجلك، قرايتك يصلحك بنتي دوك، يصلح. سمير صباح الخير. صباح الخير عليكم. صباح الخير. صباح الخير. اسمحوا لي نحن واش نروح. تروحي معاه ايمن؟ صح. سامر اش فيهم تبكري وش عوايدك؟ ناض بكري. يا طاح من البنك. صح. واش هذا سامر؟ خلاص خرجت من الغرقه، دركا ننجم نرفد روحي شوية ون démarrer sur de bonnes bases. نقولك حاجة العجوز، هاد الخطرة ان شاء الله القرولو داير تاويل وربي كبير. ان شاء الله ان شاء الله يا وليدي، فمك ربي. بصح قول لي ومنين جاوك هاد الدراهم؟ الياس يما الياس. الياس اللي قلت لنا راح لكندا. هو بالذات يا اخي باع كلش هنايا باش يروح يعيش في كندا، وكي سمع بحكايتي مسكين مد لي دراهم، pourtant هاد الدراهم كان راح يبعث بهم يما للحج. Eh oui. يا وليدي هادو هما صحاب تاع الصح، تبارك الله فيه. خويا الشباب donc عندك دراهم، وحال يا كاش cadeau؟ واش cadeau cadeau cadeau؟ ها اسمع اسمع، خلي خوك يزوج على روحه. يلا انت كامل الزواج بيتي كاع تزوجيهم. سمير دير التاويل تاعك d'abord، دير ال commerce تاعك خدم عليه d'abord. الحانوت هي اللي تجيب العروسة، ماشي العروسة اللي تجيب الحانوت. هم الناس اللي يعرفوا يخموا وهم الناس اللي يعرفوا يقولوا. نقول لك حاجة سعاد، انت تروحي بعيد. ماشي غادي نفرق لك. ايوا لا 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 هاتي هاتي نفرغ لخويا، هاتي شاك فيا. شوف تقزب ولا شوفي. بدات البروسه. تقزب هاو شاطرة. هاي السكر السكر، شوفي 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 شوفي. لا لا حطي هذوك انا عارفه تضحك. هاو ال cadeau في اللعب. عطيني هذا. تبسيه هذا. شحال واش عليه؟ اشرب خويا العزيز. شهر قادرة على شقاها يا صح اختي صح. صح اختي. نشرب لك خويا؟ لا لا صح اختي، لا صح. شحال قادرة يا cadeau الشاك وال cadeau. زين. ها فلفله. شوف انا راني pressé، لازم نروح. قالك تحركوا ترزقوا ان شاء الله. ربي يسهل عليك. ربي يسهل. راه نخدم انا. السلام عليكم. خويا انا في روحك. صح اختي بقى على على خير خويا، على خير. لا هذا مركتيهم. ها cadeau chèque. يما cadeau. لا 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 انا عارفك وخصاتي شاطرة. شتي اسمعي، شدي هادو ديهم معاك. ماشي حاجة كبيرة، شدي بهم يدك. عمتي عمتي واش عمتي؟ ماني مسحقه والو، اني معاك. حشمي عمتك. ويا عمتي مانيش نحشم فيك، خليهم خصك همي. ديهم تصيبيهم شعرة يا خي، تصيبيهم. يعيشك عمتي. العشية ان شاء الله. شعرة نقول لك، شوفي مسكينه انا رايحة معاك في الطريق، سي هضري معاها. لا راني جاية راني جاية. دقيقة. شوفي هضري معاها، رطبي لها هذاك الراس اللي يابس تاعها. هبلتني شعرة هبلتني. ما تخميش عمتي. والله غير هبلتني، على بالي انت تحبك وتاخذ لك الراي. خبنتي صح. دوك نهضر معاها في الطريق، العشية ان شاء الله. صح بالك على روحكم. ما تقلقش برك روحك ياك. تحكي. Bye bye. Bye bye. بالك على روحكم. ما تخميش. Bye bye عمري. هيا ايمان راح الحال. هاي وعلاش راكي تهضري هكا على ماما؟ كوش بيك déjà معاها، لازم تقدريها، يما كبيرة وتحبك. ايمان هاكي بنتك شما تشري هاكي. صح Ça va؟ Ça va. كي مليحة؟ شوية. والقرايه؟ شوية شوية. علاه شوية شوية؟ على بالك هذا العام. نتكل عليك. ها؟ ان شاء الله. تهلاي ياك اختي. صح بنتي صح. وانتي شهرة ça va؟ ايوا ça va؟ Ça va، لازم نروحوا راح الحال. هيا. شنو هاد العجب وشنو هاد العجب؟ نموت عليهم، لو كان ما نديرهمش ما نعرفش واش يصرى لي كاع. والله دايما معايا. ايه اليوم عمي وش به؟ وش به؟ تبدل لي كاع اليوم. شوفي jamais لا عطاني دراهم في يدي، c'est la première fois عطاني دراهم. انا تخلعت كي عطاهم لي، قلت بالك راني النوم. ما نقدرش نقول لك، ما نعرفوش من قبل، و déjà ماشي كيف كيف، واحد صغير واحد كبير كيفاش يخمو، كل واحد كيفاش يشوف الدنيا، فهمتي؟ par exemple انا وياك ماناش بعاد على بعضنا بزاف، بصح راني نشوف في روحي مبحره قدامك. ها هذا كامل parce que ما كاش communication. الكبير ما يهدر مع الصغير، والصغير ما يقادر الكبير. كيما انت ديري لماماك. شنو ندير لها؟ ما ندير لها والو. ما كديري لها والو. Ah bon. راهي لهنا يماك مزعف ديالك. وش بك؟ وش صرالك يا اخي؟ يماك تخاف عليك. لو كان تخاف عليا ما ديرش هكذاك. وش يدير لك؟ اسمعي، يماك تخاف عليك، يماك تحبك. انا راني كبيرة ويما تخاف عليا. مليح وكان ما جاتش عندك يماك كواكش ما يصرى لها. بعيد الشر. لا بعيد الشر. شوفي يا اخي تحبيني. قادري يماك خدي لها الراي ولها بقرايتك، ياك نتكل عليك. هيا نروحو راحت الحالة. نسيمة نسيمة s'il te plaît. Bon, tu me rappelles dans un quart d'heure. خير. تعيشي ما شتيش وردة؟ ما شتهاش. صافي على بالك 3 jours ما جاتش تقرا واني مقلقة عليها. ما شتهاش. تقدري تروحي لدارهم ولا؟ Bon, عملتنا فيا. كريم salut. Ça va شارة؟ Ça va. ماشي نسحقك دقيقة شارة. Y a pas de problème. عندي واحد service تونديهولي. Bien sûr. وغنتي غنتي غنتي اللي تقدري عليه، ما كاين حتى واحد اخر. واش كاينك؟ خلعتني. وش بيك؟ وردة. وش بيها وردة؟ وش بيها؟ شارة كافة بلي نحبها، والطفلة كل ماني نهضر معاها هي تبعد، تبدلت كاع الطفلة تبدلت. لا لا بالك عندها les problèmes. انا عارف شنو نقول، انا حاسس بلي حترمي لي الماء، حتلي كيديني، وانا نحبها مانيش حابب نخسرها. جاب لك ربي برك ولا غير جاب لك ربي؟ هكا فواش تقول لي؟ علاش ماكش تخدم؟ Elle me fait pas confiance، علاش راك تبع في هذا الراب؟ Surtout ملي دخلوا لها هذه عقلية الخدمة وتبع الدنيا ولا jet set، أنا ماشي معيشتي، أنا ما نعيش هكذا. شهرا يا أخي حبيبتك في الدم، هضري معاها مانيش عارف، نتوما نساب بيناتكم كلها واش هي حابة. شهرا نحبها مانيش حاب نخسرها. كريم s'il te plaît، هنا كاين غاشي، نبعدو شوية ونكسرو bien، ياك؟ كي تعرفي شركة multinationale privée ماشي وطنية. En fait واش كنت حنقول لك، اللبسه surtout اللبسه لازم تكوني تعرفي كيفاش تلبسي surtout ça. سي ما عنديش بزاف حوايج. شنو نقول لك، خلينا ندبر راسي اللبسه، انا ندبر راسي ما كاش مشكل. Classique. On verra، خليها عليا وانا نشوف. وعلى بالك نتكل عليك. ما كاش مشكل والله. قلت كيما وصيتك، d'accord ان شاء الله تكلي عليا. والله ماني عارفه واش نقول لك يا ليندا بنتي، يعطيك الصحة. En tout cas ورده عزيزه عليا بزاف، en plus تستاهل اكثر من هكا. يسلمك، حتى انت عزيزه علينا. يعيشك. انا نعزك بزاف. الله يسلمك. ماما انا نعزك يا اخي، على بالك. على بالي. قولي لي ليندا، شحال حني نمدوا لها؟ Normalement يعطوا لها 3,500,000 في ال début، ومن بعد تقدمات تقدم قد ما نزيدوا لها ان شاء الله. 3 ملايين و500، الله يبارك، قريب 4 ملايين. ما ننساش خيرك ليندا، كاش مشكل تستاهلي اكثر من 4 ملايين ورده على بالك. En fait شتا نقول لك، puisque رانا نهضروا على الدراهم، لازم توجدي لي dossier اللي قلت لك عليه باش نحلو ال compte، d'accord؟ راكي تسمعي غاولي وجديها. لا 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 لا، شوفي ما تزربيهاش، شوفي نعطيك ثمانية في يدك هكذا توجديه بعقلك وعندك الوقت في غدك، d'accord حنانه؟ D'accord. هيا حنانه نخليكم. مازال حال، ما كليتيش الكاطو. سمحي لي بهجة، على بالك بلي الناس يستناو فيا لتحت و obligé نروح واني خدامه، على بالك كي شايفه كيفاش الشركة. الله يسلمك، مالك تسالي les cadeaux. يعيشك يسلمك، ما كان حتى مشكل. انا ورده عزيزه عليا بزاف، ورده هي ال cadeau تاعي. ياسين خويا، مالا هكذا ورده.